دوك نهضر على العاهره تاع الزيوتي ولا نهضر عليك نتايا؟ وندير لك live عند الدار بصح خرج. وين راكي ما جيتيش؟ عندي سمانة نعرفو. اه عندي سمانة نعرفو، عندي صوالح ونعرفو فيها انا واحد. يا صاي دراري بال carnet famille، بال carnet famille. هذه بنتك، هذه بنتك على بالي بها، ربي يحفظها لك وربي يشدها لك ان شاء الله. زيزو واش زيزو؟ بنتك الله يبارك ما شاء الله، elle est très belle، تتشبه لك صباح، تتشبه لك، تتشبه لك. وليدي بنتي ودي عيونو. ها؟ surtout كون طلقني ما يطلقنيش اخلا دار امك، ما يطلقنيش وما نطلقش وانا ما على باليش كاع بيك وما نسمحش بيك. على بالكم بنت من هذيك؟ قلت لك ما تلعبيش معايا VPN، دوك نحط لك عفايس خفافه. هاي كوسي. وعلاش ما دخلتيش للسجن؟ خلصتي 99 مليون غرامة ماليه، عندك معرفة. واختك علاش تعرف واحد يخدم في الاخر وفي الاخر بلا ما نجبد الاخر، واللي خرجك من الحبس في الاخر وفي الاخر باش ما نجبدلوش الاخر؟ بصح راح نجبدهم، راح نجبدهم انا. الضحية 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 المتهمه مزيان هنا زايدة في 92 يا الطحانه في عمرك زوج دورو، ها معوجة كاع فمك، معوجة وجهك، معوجة شواربك، معوجة، ها شبيك هذا؟ فبركة. جبت لك دليل قاطع باللي باش يبان لك عادي ماشي مو فبركة. نوري لك الدليل القاطع، نعطيه لك هكا en plein live، نعطيك ال live direct تشوفيه من ال live لل live. صح بنتي شوفي، هيا كحلي هاكي يا اخي، انت تعرفي وش مكتوب هنا؟ كي نقول لك انا ندير لك الشقيقة في ركابي، ندير لك الشقيقة في ركابي، ياك؟ مزيان هناء ومزيان شكون؟ الحاج. اليوم ما نقولهمش شكون بابات الطفلة، بابات الطفلة اللي وريتها هذيك بنتك oui، بصح ماشي بنت زيزو. حبيتوا تلعبوا معايا نلعب معاكم انا وزيزو، راح نخرب لك حياتك انت تاني، وبالك ما تجوش عندي، بالك هضرتوا كلمة كملوا فيها.